السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم أحمد حمدي من قناة سر الأوامر. في القناة دي هنتعلم ازاي نستخدم الذكاء الاصطناعي بذكاء فعلا. لو جربت شات جي بي تي قبل كده وقلت مش بيعرف يجاوب زي الناس، فالمشكلة مش فيه، المشكلة في طريقة كتابتك للأوامر. النهاردة هقولك سر بسيط يخلي شات جي بي تي يرد كأنه خبير في أي مجال انت تختاره. شات جي بي تي مش قارئ أفكار، هو بيتبع التعليمات اللي بتكتبها له بالظبط. علشان كده لو كتبت له اكتب لي مقال عن التسويق، هيديلك مقال عام جدا. لكن لو قلت له اكتب لي مقال من 300 كلمة بأسلوب بسيط كأني بشرح لطفل عن التسويق على انستجرام، وركز على الأخطاء اللي الناس بتقع فيها. هنا انت بتقوله تكتب كام كلمة من الجمهور، ازاي يكون الأسلوب، وايه الجزء المهم اللي المفروض تركز عليه. النتيجة هتكون مذهلة. خليني أوريك مثال دلوقتي. انت خبير تسويق، عندك 10 سنين خبرة، اكتب لي مقال من 300 كلمة بأسلوب بسيط عن أهم 3 أخطاء الناس بتعملها في التسويق على فيسبوك. خليك مباشر وقدم نصائح عملية. في التسويق على فيسبوك كتير من الناس بيقعوا في نفس الأخطاء اللي بتخلي حملاتهم ضعيفة أو من غير نتائج حقيقية. هو بيبتدي بملخص بسيط، وبعد كده يتكلم عن النقط التلاتة. استهداف الجمهور الخطأ، ده أول نقطة. بعدها النصيحة: استخدم أدوات الاستهداف المتقدمة في فيسبوك Ads Manager. النصيحة التانية أو الخطأ التاني: المحتوى الممل أو غير الجذاب. الإعلانات أو البوستات اللي عبارة عن نصوص طويلة مملة أو صور ضعيفة الجودة بتخلي الناس تتجاهلك. النصيحة: استخدم صور وفيديوهات عالية الجودة. النقطة التالتة: تجاهل التحليل والمتابعة. كتير بيعملوا إعلانات وبيسيبوها من غير متابعة أو تعديل. النصيحة: راقب مقاييس مهمة زي CTR، معدل النقر. الخلاصة: النجاح على فيسبوك مش صدفة، هو نتيجة استهداف ذكي، محتوى جذاب، ومتابعة مستمرة. ركز على الجودة أكتر من الكمية، وحسن حملاتك خطوة بخطوة. ده مثال لرد احترافي، لأن أنا حددت له الشخصية اللي هيجاوب بيها، وعدد الكلمات، الأسلوب، النقاط اللي هيركز عليها. لو عجبتك الفكرة ما تنساش تعمل لايك واشتراك وتفعل الجرس، لأن في الفيديوهات الجاية هنغوص أعمق في عالم الأوامر الذكية، وهقدم لك كل أسبوع أمر جديد يخلي شات جي بي تي يشتغل كأنه محترف، وأفكار لاستخدام الذكاء الاصطناعي في شغلك أو دراستك أو حتى في حياتك اليومية. اكتب لي في التعليقات عايز شات جي بي تي يكون خبير في ايه، وهعمل فيديو مخصوص للموضوع اللي هتختاره. وشكرا.